بص يا ست الكل، انسي أي ساندوتش فراخ جربتيه قبل كده، لأن الوصفة دي هتخلي مطاعم كتير تيجي في بالك من أول لقمة. تتبيلة سرها في التكات، وعيش بيتي طري من غير خميرة، وصوص طحينة كريمي هيكمل الطعم. أول حاجة هنجهز الخضار. هاتي 3 حبات بصل متوسطة وقطعيهم شرايح متوسطة، وبعدها نص حبة فلفل أحمر ونص حبة فلفل أصفر ونص حبة فلفل أخضر، وقطعيهم برضو شرايح بنفس السمك. وبعد كده 3 حبات طماطم متوسطة وقطعيهم شرايح. في صينية فرن أو بايركس حطي الخضار كله، وبعدها انزلي بنص كيلو صدور فراخ متقطعة مكعبات أو شرايح متوسطة. ولو حبيتي تستخدمي وراك فراخ أو حتى لحمة ينفع جدا، بس اللحمة هتحتاج وقت أطول في السوى. دلوقتي هنبدأ التتبيلة. ضيفي عصير 2 ليمونة، وبعدها ملح حسب الرغبة، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة بهارات فراخ، ومعلقة ونص كبيرة سماق، وأخيراً ربع كوب زيت زيتون. أول سر معانا، قبل ما تتبلي الفراخ نشفيها كويس بفوطة مطبخ أو مناديل، لأن ده بيخلي التتبيلة تمسك فيها أحسن. قلبي كل المكونات بإيدك أو بمعلقة كبيرة، وتأكدي إن كل قطعة فراخ وكل شريحة خضار اتغلفت بالتتبيلة. ولو عندك وقت سيبيها تتبل في التلاجة من نص ساعة لساعة، هتفرق جدا في الطعم. غطي الصينية بورق فويل ودخليها فرن ساخن مسبقا على حرارة 200 درجة لمدة من 40 دقيقة لساعة حسب حجم قطع الفراخ. وآخر 10 دقايق شيلي الفويل وشغلي الشواية علشان تاخد لون ذهبي جميل. تكة مهمة، بلاش تسيبيها تحت الشواية كتير، أول ما تاخد لون طلعيها علشان الفراخ تفضل طرية وعصرية. وفي الوقت اللي الفراخ بتستوي فيه هنبدأ نعمل العيش. في بولة كبيرة حطي 2.5 كوب دقيق، ومعاهم معلقة كبيرة سكر وربع معلقة صغيرة ملح، وبعدها انزلي بالمية الدافية بالتدريج، وهتحتاجي حوالي 3/4 كوب مية تقريباً، لكن نزليها على مراحل لأن كل نوع دقيق بيشرب بشكل مختلف. اعجني حوالي 10 دقايق لحد ما تحصلي على عجينة ناعمة ومتماسكة، تكون طرية لكن مش لازقة. سر نجاح العيش، كل ما تعجني أكتر العيش هيطلع أنعم وأسهل في الفرد. ولو حسيتي إنها لازقة رشي رشة دقيق بسيطة جدا، ولو لقيتيها ناشفة زودي معلقة مية واحدة في كل مرة واعجني لحد ما توصلي للقوام المظبوط. غطي العجينة وسيبيها ترتاح 30 دقيقة، ورغم إنها من غير خميرة لكن الراحة مهمة جدا علشان العجينة تفرد بسهولة. وأثناء ما العجينة بترتاح هنعمل صوص الطحينة. في طبق حطي كوب زبادي وربع كوب طحينة وعصير نصف ليمونة وفص توم صغير مهروس ومعلقة صغيرة سماق، وقلبيهم كويس جدا لحد ما الصوص يبقى ناعم ومتجانس. ولو حسيتيه تقيل زودي معلقة أو 2 مية لحد ما توصلي للقوام اللي تحبيه. بعد ما العجينة ترتاح قسميها كرات متساوية، حجم كل واحدة أكبر شوية من الليمونة، وغطيها وسيبيها 10 دقايق كمان. ودي تكة مهمة جدا لأن الراحة التانية بتخلي العجين يفرد بسهولة ومن غير ما يرجع يقفل. ادهني ايدك بنقطة زيت بسيطة وابدأي قسميها كرات متساوية علشان كل الأرغفة تطلع بنفس المقاس وتستوي في نفس الوقت. وانتي بتكوري العجينة اسحبي الأطراف لتحت ولفيها بين كف ايدك والرخامة بحركة دائرية لحد ما يبقى سطحها ناعم ومشدود. رشي شوية دقيق على الرخامة وافردي كل كورة بسمك متوسط، لا رفيعة قوي ولا تخينة. وبالنشابة ابدأي افردي من نص للأطراف مع لف العجينة كل شوية علشان تحتفظ بشكلها الدائري. بلاش تضغطي عليها جامد مرة واحدة، افرديها بهدوء وعلى مراحل لحد ما توصلي لسمك متوسط، لا رفيعة قوي فتتنشف ولا تخينة فتحتاج وقت أطول في السوى. سخني طاسة تقيلة جداً على نار عالية. سر مهم، الطاسة لازم تكون سخنة قبل ما ينزل العيش علشان يطلع طري ويعمل الفقاعات الجميلة. حطي الرغيف وسيبيه من 3 إلى 5 دقايق على كل ناحية لحد ما ياخد لون ذهبي خفيف. أول ما يطلع غطيه بفوطة نظيفة علشان يفضل طري، وكملي بنفس الطريقة مع باقي العجين.
دلوقتي الفراخ استوت وبقت ريحتها تجنن والعيش جاهز والصوص كمان. هنبدأ نركب الساندوتش. افردي طبقة خفيفة من صوص الطحينة على العيش وهو لسه دافي. بعد كده حطي كمية مناسبة من الفراخ مع شوية من الخضار اللي استوى معاها، وبعدها ضيفي ورقتين خس علشان يدي قرمشة وانتعاش، وممكن كمان تضيفي شرايح فلفل أو خيار مخلل حسب ذوقك. لو بتحبي الطعم الحار، رشة شطة أو صوص حار هيفرقوا جداً. لفي الساندويتش بإحكام من أول الطرف مع ثاني الجنبين للداخل علشان الحشو ما يطلعش أثناء الأكل. آخر تكة، امسحي الجريل أو الطاسة بنقطة زيت بسيطة جداً، هتدي الساندويتش لون حلو وقرمشة خفيفة من بره من غير ما ينشف. ولو حبيتي الشكل والطعم بتاع المطاعم، حطي الساندويتش على الجريل أو طاسة سخنة لمدة دقيقتين أو 3 مع الضغط عليه ضغط خفيف. هياخد لون ذهبي جميل وهيبقى مقرمش من بره وطري جدا من جوه. وآخر تكة، قدميه وهو سخن مع بطاطس مقلية أو مخلل وكوباية مشروب ساقع، وهتحسي إنك عاملة وجبة مطاعم كاملة في البيت. كده بقى عندنا سندوتش فراخ بيتي بطعم ينافس أشهر المطاعم، مع عيش طري وصوص طحينة كريمي، وكل ده معمول في البيت بأبسط المكونات. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. كان معاكم تيسير أبو دهب، أشوفكم في وصفة جديدة وبالهنا والشفا.